وزي الملبن في ايدينا. طبعا زي ما انتم شايفين العجينه ناجحه معايا بالطريقه اللي انا عملتها، سهله وبسيطه. هنعمل ايه بقى؟ هاخد بقى العجينه هقطعها على قد حجم البيضه، وهعملها كور كده زي ما انتم شايفين، وهقفلها من تحت عشان ما تشقش اهو. وهحطها في الصينيه هنا كده. هشكل كل العجينه اللي معايا دي، وهعملها برضو زي ما انا قلت لكم كده بحجم البيضه لغايه ما اخلص العجينه خالص. اهو خلصنا كل الكور اللي معانا اهو بحجم البيضه زي ما انتم شايفين. هاخد بقى اول واحده كده وهنعمل ايه. ده جايبه صينيه كبيره زي ما انتم شايفين عشان مش عايزه اعمل على الرخامه، بس انت لو عايزه تعملي على الرخامه اعملي. وهاجي على كده ندهنها شويه زيت عشان بس ما تلزقش معايا. هاجي بقى العجينه وهفضل افردها كده، اعملها رول يعني كده زي ما انتم شايفين اهو. زي ما انتم شايفين كده انا ببدا ان انا اعملها كده بالطول عشان بس المكان معايا اهو. ده اول شكل كده هنعمله مع بعض. وهنيجي من هنا ونقوم لفين، بس نوسع واحنا بنلف لان هي لسه هتخمر وهتبقى متضاعفه معايا اهو. زي ما انتم شايفين كده ده اول واحده. وهقوم جايباها كده واقوم جايباها من تحت، قافلاها من تحت زي ما انتم شايفين كده اول شكل. وهرص في الصواني. وده تاني شكل انا عملته كده يا جماعه اهو. زي ما انتم شايفين ده شكل الضفيره. هوريكم انا عملته هنعمله ازاي مع بعض. هنجيب كده كوره وهنقطعها ل3 اجزاء كده. وهاجي على اول واحده هفضل الف فيها كده، خليهم ال3 مقاس واحد، والتالتة كده برضو، التانية كده معايا برضو. زي ما انتوا شايفين ده 1 2 3. هنعمله بقى ازاي مع بعض هقول لكم اهو كده تمام. هنيجي الاول طرف نلزقه في اول طرف، وده نفس الكلام كده نلزقهم في بعض ونفتحهم كده. نيجي لدي نحطها كده، استنى، نيجي لدي نحطها كده ونفتحها بعيد، ونيجي لدي نحطها كده، استنى اتلخبط، نحطهم كده اهي كده. ونيجي دي نحطها كده، ودي كده اهو زي الضفيره بالظبط، بس نبعد شويه واحنا بنعمل عشان ما تبقاش لازقه في بعض وتبقى شكلها كده مش حلو اهو كده تمام اهو. طبعا العجينه بتمط معاكي عادي خالص، تعاملي معاها خالص. وهنيجي في الاخر نعمل كده، عايزه تلفيها وتخليها كحكه كده وتبقى شكلها برضو حلو اهو تمام اهو. هنيجي برضو دي ونفردها طبعا الشكل اللي انت عايزاه. طب انا اعمل شكل تاني مع بعض احسن. نعمل دي كده زي ما انتوا شايفين اهو كده. هعملها كده وهجيب بقى المقص وهعمل ايه، هقص كده كده اهو كده كده. هتقص بالمقص خالص عادي، سهله خالص ما فيهاش اي صعوبه اهو. يبقى من الطرفين عايزه اعملها شكل الورده هتعملها كده اهو، تعملها كده هتضمها تعملها ورده اهو. شايفين طلعت معايا ازاي؟ تبقى هتظبطي لان هي لسه هتخمر وتبعدهم كده عن بعض اهو بالشكل ده. هشيلها كده واحطها على الصينيه برضو ونعمل شكل تاني. وده شكل تاني برضو هنعمله مع بعض خطوه بخطوه. هنجيب اول واحده كده برضو وهنبططها ونفردها كده بالشكل ده. طبعا عايزه اقول لكم ان مفيش حاجه صعبه، كل حاجه سهله. هنجيب سكينه ونشقه كده اهو كده. هنفتحهم بس كده مع بعض من بعض اهو. فتحتهم زي ما انتم شايفين. هاجي بقى من الطرف ده اهو زي ما انتم شايفين كده، وهقوم لفه كده تمام. مفيش حاجه صعبه خالص اهي اهو. وهقوم بقى جايه عكس عكاس عكس عكاس عكس عكاس كده يا جماعه اهو. فاهمين؟ واحده بتدخل من هنا وواحده بتلف من هنا اهو اهو تمام. وهاجي بعد كده اقوم لفها زي ما انا عايزه بقى كده، اي شكل انا عايزاه اقوم لفها اهو. واقوم برضو قافلاها من تحت زي ما انتم شايفين. ده شكل برضو اهو. وزي ما انتم شايفين كده انا عملت كمان الشكل ده مع بعض. تعالى نعمله خطوه بخطوه برضو.
هنجيب بقى العجينه كده وهنقسمها برضو نصين زي ما انتوا شايفين، برضو هنرفعها اهو كده. مفيش حاجه صعبه زي ما قلت لكم اهو. هاجي التانية برضو بنفس الكلام هعملها، هرفعها برضو زي الاتنين نفس المقاس كده اهو. وهاجي من الطرف ده او من التكيه كده زي الضفيره برضو، بس بواحده باتنين بس بدل ما يبقوا 3 اهو. تمام. وهنقفل برضو في الاخر زي ما انتوا شايفين كده الشكل اهو. تمام. هحط بقى في الصينيه واكمل وارجع لكم. زي ما انتوا شايفين كده انا رصيت الاشكال دي معاكم، وكمان في صينيه تانية هوريها لكم بقى. تعالى نشوف هنعمل ايه، ندهن على وشها مع بعض. تعالوا بقى. هنا انا عامله معايا هنا بضايه عليها كيس فانيليا. لو عندك خل حط خل، بس انا مش متوفر عندي خل دلوقتي فاكتفيت بس بالفانيليا برضو. قلبتهم ومعلقه سكر بودره، معلقه سكر بودره، وتقلبي كويس. وتعالي ندهن بقى وش المانجاونه. هنجيب بقى فرشه كده، ما عندكيش فرشه ممكن بايدك ممكن بمعلقه عادي خالص. دي بقى بتدي لون جميل جدا للمانجاونه، وبتديها كمان طعم جميل اهو. السكر بيدي للمانجاونه طعم جميل جدا، وكمان بيديها لون جميل اهو كده. هندهن بقى الوش كله. طبعا انا بعد ما شكلتها سبتها خمرت طبعا شويه، كنت انا عملت بقيه الصواني بتاعتي. ودخلي بناتك لو معاكي بنات اطفال عادي، دخلي الاطفال معاكي المطبخ، فرحيهم وخليهم يعملوا ويساعدوكي. طبعا انا خليت عيالي يعملوا صينيه كده هوريها لكم دلوقتي، بس نعمل دي وندخلها الفرن وفي الاخر هوريها لكم. عملنا كله بالشكل ده زي ما انتوا شايفين اهو. دهنا كله كده اهو. تمام كله اتدهن كده. نيجي بقى هنا ده انا جايبه من عند العطار. هنزوق بقى بالوش. عندك اي حاجه عندك عندك اللي هو الشوكولاته الشوكولاته اللي عامله زي البسكوت، حطي اي حاجه تزوقي بيها. عايزه تحطي فيها بيض مسلوق حطي اي حاجه برضو تفرحي الاولاد. مش عندك اي حاجه وعايزه تعملي ماشي. عندك بقى اللهم صل على النبي لا احنا هنزوق كده بالشكل ده اللي هو اسمه الكريز. لو عندك كريز وعايزه تحطي ممكن تحطي في النص هنا عند كل واحده كريزايه، بتبقى برضو طعمها جميل وشكلها برضو بيبقى جميل. اهم حاجه يبقى الشكل حلو ويفرح الاولاد كده هزوق كده كله مع بعض. وهدخلها بقى الفرن، مولعه الفرن يسخن على درجه 180. هندخلها الفرن مع بعض ولما تطلع هنشوفها اهو. انا زوقته بالشكل ده. تعالى بقى مع بعض ندخله الفرن. تعالي بقى الاطفال او البنات الصغيرين، يلا يا سندي اعملي. عايزه تعمل معانا وتفرح، نفرحها ونخليها تعمل. يلا يا كوكو برافو عليكي. شايفين نزيدك تحت شويه كده في الكاميرا شويه. سيبها هي تعمل بقى براحتها. يلا يا كوكو برافو. عايز تعمل ضفيره طب بصي نساعدها. طيب بصي يا دودو دي بترفع شويه كده حبيبتي. دي رفعهم شويه يعني تقدري تلفهم كده لغايه ما يبقوا رفيعين زي ما انا عملتهم عشان تعرفي تلفي الضفيره. يعني حد يعرف يعمل الضفيره وهي شعر قصير طيب نعمل كده اهو. يلا برافو. رفعي دي كمان. انت اصلا قطع العجينه كده مش مقاس واحد بس تمام يعني. برافو عليك شغال. يلا رفعنا دي برضو. يلا حطي تحت هنا برافو. يلا شوفي هتعملي ايه بقى بيها. تعملي ايه؟ تلزقهم في بعض. يلا حطي ده على دي والزقي كده اهو برافو. يلا اعملي. لا دخلي جوه شويه كده كده. يلا تمام برافو. يلا ودي حطيها هنا برافو. يلا لا دي دخلها هنا. ما شاء الله جميله. شايفين سند شطوره ازاي. يلا ودي دخلها هنا برافو. ودي هندخلها بقى فين هنا وبعد كده نيجي من تحت نقوم قافلينهم على بعض. يلا تك عليهم عشان يقفلوا. جميله. هنشيلها بقى ونحطها في الصينيه وبسمله هتكمل التانية. يلا يا بوسي
يلا الدور بقى على بسمله. الاول سند عملت ضفيره اهي، حطيناها في الصينيه زي ما انتم شايفين. هاتي لي من السكينة. يلا بسمله بقى عايز تعمل شكل، مش عارفه ازاي انت عايز تعمل شكل وانا ايه. هعمل شكل كمان. السكينه طبعا انا واقفه معاهم، فلا افردي شويه العجين. انت عايز تعملي الورده ولا عايز تعملي ايه، الملفوفه؟ لا الملفوفة. طيب طبعا انا واقفه معاهم وهم ماسكين السكينه فعادي خالص. يلا طولها شويه، هاتي القطعه من اول هنا كده يعني ثانيه سنتي من فوق شويه، بصي من فوق شويه، اقطعي من هنا السكينه تبقى من فوق كده كده اهو. طب كبري التاني. تمام كده. مش عايزه نساعدها. يلا تعملي ايه بقى؟ الأم لفة من هنا كده، من هنا. اوكي. يلا زقي كده اهو، بصي كده اهو، بصي هتزقيها بس كده. يلا زقي معايا، زقي معايا، زقي معايا كده اهو. استني. جميلة عشان عملت كده. لا ما عملتش جميل انتخنت. اهي. هنيجي بقى نقوم لفينها بقى كده. انا لفة. امسكي انت لفي من هنا كده عكس عكاس، لا انت لفي لهناك وانا الف لهنا. جميلة. يلا لفي لهناك، لفي انت لهناك. برافو، ايوه كده، انت لفي لهناك وانا الف هنا زي ما انتوا شايفين كده اهو. شطوره يا بوسي. اعملها كحكة. بعد كده اعمليها كحكه بقى، بس لهناك لهناك. يلا اعمليها كحكه. ما وانت شاء عاملة كحكة الله في شعرك جميله. ولا ايه؟ ونقوم قافلينها بقى ايه، اخدينها وقافلينها من تحت كده عشان ما اهو. تعملش. جميله جميله قوي زي ما انتوا شايفين. دي بتاعت ساندي ودي بتاعت بسمه. يلا بس ساندي بقى بتعمل، عايز تعمل اللي هي المانجولا العاديه الملفوفه. يلا يا ساندي تعبان. عايز تعمل تعبان. زي ما انتوا شايفين كده وبتلف. طب كده. تمام برافو، برافو يا ساندي. وريني كده، وريني ما تبططهاش. عايزة تقلدي. ما شاء الله جميله، شايفين اهي الله. بتاعت ساندي. تعالى بقى بسمله نشوف هتعمل ايه تاني. وبسمله بقى هتعمل معانا شكل تاني. كل كده واحده عملت شكلين يعني. دي بتاعت ساندي، دي بتاعت بسمله، دي بتاعت ساندي. انا نشوف بقى، الاس. بسمله هتعمل معانا ايه تاني. انا لسه هعمل حاجة تانية. ينفع اعمل حاجة تانية؟ لا هو كل واحد اتنين بس. يلا يا بسمله خلصت. انا هعمل الضفيرة. طب رفعها كمان شويه. الضفيره ماشي، قطعها تمام. خليهم كلهم مقاس واحد. يلا لو عندك بنت بقى لسه صغيره زي بسمله كده وسان، شايفين بس نعمل في ايديها ايه، بس نعمل ضفيرها ايه، اكيد. فرده وفرده. دخلها معاك المطبخ وعلميها تعمل وتشاركيها كل حاجه في حياتك عشان تطلع لما تكبر تبقى شاطره وتحب المطبخ وتعرف تعمل كل حاجه. يلا ده اول واحده، نعمل بقى التانية. يلا رفعيها خالص. معلش بقى لو الفيديو طول عليكم، بس كل سنه وانتم طيبين بقى. يلا بما ان احنا في ايام حظر بقى وما بنروحش ولا بنيجي ومفيش خروج كمان في شم النسيم، فقلنا نحتفل كده مع بعض في شم النسيم في البيت. نعمل حفلة في البيت. نعمل حفله.